وشاح أسود يلف دولة الكويت في يوم رحيل صباحنا المشرق المخفور له بإذن الله تعالى أمير البلاد صاحب السمو الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح رحمه الله وأسكنه فسيح جناته رحيله فاجعة ألمت بالشعب الكويتية وكل شعوب الدنيا التي عرفت المرحوم بإذن الله تعالى عن قرب وعن بعد فقد كان أميرا للأنسانية جمعا فجيعة تصادر زرقة السماء صباح بلا صباح إذا كان لليتمي طعم فهو هذا ما يتجرعه أبناؤك في هذه الساعات الصعبة إحساس مر عالق لا يمر الكويت مصدومة لم تستوعب فراقك بعد من يلومها لم تعتد قيابك على سرير المرض فكيف لها أن تتقبل موتك كم هو مر فراقك كيف نصبر وأنت الأب كيف نصبر وأنت الأمان كيف نصبر وأنت الفارس كيف نصبر وأنت الدرع إنها فجيعة فجيعة بحجم وطن فجيعة بحجم أمة فجيعة بحجم الإنسانية ترحل عنا وقد كنت طوال حياتك صمام أماننا ترحل وأنت قائدنا ترحل وأنت نصمة عطرت خيام الأيتام والثكالة سقف احتضن شتات المعدومين نور أدخل الدفء إلى قلوب المساكين أمل منحهم القوة للصمود والحلم بلسم عالج جراحهم من لهؤلاء بعدك إنهم أيتام مثلنا كم كنت رحيما كم كنت عطوفا كم كنت إنسانا في زمن فقد الإنسانية والإحساس بالآخر إنه القدر ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله رحلت في هدوء كعادتك في كل شيء أردت أن لا تحزننا إن تعودنا على غيابك لكن ذلك مستحيل حضورك أكبر من أن ننساه مهما ابتعد ستكون دائما بيننا نعلم أنك تريد أن ترتاح وقفت حياتك لخدمة الوطن لم يهنأ لك بال حتى وأنت تراه يحجز مقعدا في المستقبل رحلت في هدوء كنسمة خفيفة تداعب مياه الخليج العربي نكاد نشعر بمرورك الأخير قبل الرحيل نكاد نراك تودع أبناءك برفقه تبتسم لهم تطمئنهم تودعهم الكويت فقدت فيك الأب والأمير الإنسانية فقدت فيك القلب والقائد مجروحة مكسورة تتجرع خبر وفاتك كيف ننعاك وكل شيء في الوطن يحمل بصمتك كيف نبكيك وأثرك حي بيننا في كل شارع في كل بيت وفي كل قلب لا كلمات لوصف حالنا بعدك لا أحد يختزل وطنا لكنك فعلت الكويت أنت وأنت الكويت عز الفراق يا أمير الإنسانية لكن الكويت التي عاشقت تعاهدك ألا تحيد عن نهجك وكيف تحيد وقد تركت لها طريقا سالكا إلى الغد ترجمة نانسي قنقر